حنا سكرنا الموضوع وانت رجعت له. ما كنتوش الهضر ناصر، عايشك مقلق. يرحم بابا كيف حبيتني ما نتقلقش. الكلب تاع ال intermédiaire حكى لهم على كلش ويعرف كل شيء عليا. déjà كون جاب لي ربي راه داير marché مع les enquêteurs وراه حكى لهم على كاع les affaires حتى اللانغوات. نهار جزت l'enquête جبدوا لي واحد السؤال على الراس تاعي يحبس. كاين des affaires عندهم 5 سنين حكاو لي عليهم. ناصر راك خايف؟ اعطيني نيتك. لو كان حكموا عليك كاش preuve راك معايا هنا؟ هي حاجة مليحة كي يسمعوها، وكي يسمعوك انت تلفتها لهم في هذه. يعطيك الصحه، برافو. ما تقلقش روحك، راك مع رفيق. على بالي.